الوالدة تجنيد جاهل. ها؟ وتجنيد هذا النهار. عاودي نتوما ما عندكم لاش تمشيو، واش نتوما كبرتوا ما تمشيوش. انا كبرنا. اجاب الله كنتي كتعطينا هي الفول وداك الشيء دغيا كبرنا. علفتينا. كون راني في داك 16 عام ولا كون راني هادشي مترايه. دايرة ديك بلدي. داك الراجل اللي عندنا ضيف بغى الفول مفور، وانا دايرة ديك بلدي طايب غنطيب. ولا الفول مفور عمري ناكلو بالليل. البارح كليتو التجنيد وقع لي في كرشي انا البارح قبل ما يلونصيوه. الله اكبر على الحق والله العظيم. العشاء كتودر، الله اكبر على الحق. ايوا وكنشوف كتبقاي كتقراي في داك، كتشوف كتفرجي في اليوتيوب على داك الكاطو وداك الشيء، شفتك كتشوف كل ليلة كتفرجي في اليوتيوب كتشهيوات وداك الشيء. هذا الشيء ما كاينش في اليوتيوب هذا الشيء. هذا هو المعقول باش مشيتي شهيوي. هذا كيجيب 300. اقسم بالله البارح الا كليتو انا عست صباح الحال ومحيت نعست حلمت. خلطتي هاد الطاجين ها. لا هذا خرج عليا هذا الفول. المهم والطاجين سمعني يا اخي انت الحل. Laisse-moi parler maman. والحل maman arrête assez. واسمعني البارح محيت كليتو قلت لك حتى 7 الصباح ولا 8 عاد نعست. ومحيت نعست شنو حلمت؟ الثور مجري عليا. شنو؟ زعما اذا وكليت له العلف ديالو. هذا راه العلف ديال الثور، حيت كتاكل بحال هاد الماكلة كتحلم راسك مجري عليك الثور ولا ضربك بقرة ولا شي حاجة. المهم الوالدة حاولي علينا بدا كل فول ارمي القشور اربعة ساك تيكي.